السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله نشوف في الفيديو طريقة تجهيز المرمى اللي في الباب دي زي ما احنا شايفين، من مرحلة تنزيل المقصور لغاية ما نبطنها فيلر ان شاء الله. وبأمر الله هتلاقي الفيديو بتاع مرحلة صنفرة الفيلر هو والفيديو بتاع مرحلة الرش ان شاء الله هتلاقيهم موجودين في الوصف، وهتلاقيهم موجودين بامر الله بردك في علامه الايفو. طبعا احنا بنمسك اول حاجه المرمى بتجيلنا مكسور يعني من عند السمكري، بننزل احنا مكسورها بصنفره 120 زي ما احنا شايفين. مكنه صنفره 9، مكنه صنفره 9، مكنه مداريه تردديه 9. تمام كده اهو. وعايز تعرف يعني ايه مداريه تردديه 9 دي ان شاء الله هتلاقيها بردك موجوده في فيديو في الوصف، بنشرح فيه معنى المكن وايه معنى القطر بتاعه يعني حوالين نفسه يعني. فاحنا بالصنفره ال 120 بنفرد حرف المكسور بتاعنا زي ما احنا شايفين كده اهو، وبنصنفر طبعا الصاج كويس قوي. واحنا طبعا محددين الصدمه بتاعتنا، يعني صنفرنا ب 120 وجينا ب 220، وسعنا شويه كده ايه مكان يعني ال 120 درجناها. ولكن انت ممكن يعني بال 120 بس مفيش اي مشاكل خالص يعني. هنا طبعا انت بتنفض كويس قوي مسدس هواء ضغط عالي وبنطهر. في اي حاجه ان شاء الله سيبها لنا في التعليقات، الله يبارك لك. احنا على قد ما يعني ما ربنا هيقدرنا ان شاء الله هنوضح، هو ان شاء الله هتلاقي الحاجه يعني موجوده هنا. طبعا المعجون بتاعنا بالنسبه بتاعت المصلب بتاع المعجون تمام. بنقلب المعجون مع المصلب بتاعه كويس، او بنقلبه كويس يعني. طبعا التقليب المصلب مع المعجون من الخطوات المهمة جدا. المعجون طبعا اتقلب كويس قوي. بننزل طبعا بالمعجون بتاعنا زي ما احنا شايفين كده هو. اول قشرة بننزل بيها قشرة زي ما احنا شايفين ناعمة كده هو، قشرة جرد. بنملى المسام بتاع الصنفرة بالمعجون، ماشي يعني. الخربشة او السكراتش اللي احنا عملناها في قلب الصاج بنملاها بالمعجون تمام كده هون. وبنفس السكينه معانا بنفس حته المعجون اللي احنا مقلبينها بننزل بالباغ كروم بقشره ملو. لو تاخد بالك بقى بالقشره الملو بتاعتنا، بص الباغه ما بتبقاش عموديه، بص الباغه مايله ازاي، غير واحنا بندي القشره الاولانيه قشره ناعمه الباغه بتبقى عموديه علشان خاطر ما تملاش. من اساسيات المعجون ان انت لو عايز ترمي في حته بتميل الباغه، عايز تخليها جرد او ناعمه بتوقف الباغه. هنا زي ما احنا شايفين اديناها القشره الملو، ادي قشره ملو عادي مفيش اي مشاكل. لكن اهم حاجه اهم نقطه تكون مدي اول قشره، تكون القشره الاولانيه قشره جرد. طبعا هنا المعجونه بتاعتنا نشفت تمام، خدت الوقت بتاعها اللي هو مكتوب على العلبه على حسب بقى درجه الحراره. اول ما بتجف فلك بتبدا انت تصنفر على طول، يعني ما المعجونه تمعجنها تصنفرها، ما تستناش عليها وما تاخدش وقت كتير عشان خاطر ما يعني معجنها تجف منك على طول، تخش صنفره على طول هتكون سهله معاك وكويسه زي ما احنا شايفين كده اهو. طبعا الصنفره بنصنفر بمكنه صنفره 9، مكنه صنفره 9، وتنزيل المكسور كان 9 زي ما اتفقنا. والمكنه برضك اللي احنا بنصنفر بيها المعجون 9. بنجيب طبعا الصنفره، بنجيب صنفره من تحت لفوق ومن اليمين للشمال وسمبوكسه. الصنفره طبعا اللي احنا شغالين بيها بنبدا بصنفره 80، صنفره 80، وبعد الصنفره ال 80 150. ممكن تخش 180 مفيش مشاكل عادي، ولكن 150 يعني كويسه افضل. يعني المفروض ان الخشانه بتاعتك ما تزيدش عن 100 درجه، يعني 80 180 280 380 كده. الصنفره ما تزيدش اكتر من 100 درجه علشان خاطر يعني تعرف توصل للتنعيم السليم يعني. فبنبدا بصنفره خشانه 80 المكنه 9، وبعد ال 80 150، وبعد ال 150 مش 250 بقى 220. احنا كده يعني يعتبر رفعنا كام 70 او 80 درجه تقريبا كويسه. وبعد ال 220 بتسحق بقيه القطعه 320، وتبدا اللي انت تنزل فيلر على ال 320 تمام. في اي ملاحظات، في اي افكار، في اي حاجه، يا ريت الله يخليك تسيبها يبارك لك ربنا في التعليقات. الفيديو عجبك تدوس اعجاب، والاشتراك الجميل بتاعك وكلام من ده ماشي.
اللا اعجاب دي يعني في حاجه ما عجبتكش هتدوس لا اعجاب. طيب دوس في التعليق ايه اللي ما عجبكش. يعني عايز تدوس لا اعجاب بس عرفنا حتى ايه يعني لا اعجاب ليه، يعني ما عجبكش ليه، فتعرفنا علشان خاطر احنا ننتبه لها المره اللي جايه. ماشي. يعني هي قناتك يعني، فوالله يبارك لك، عايزين نوصل بيها لمستوى كويس. ماشي، فهنتعاون مع بعضينا كده، الله يكرمكم ان شاء الله كله باذن الله. هنا احنا بالبلوك بتاعنا برضك بنشيك بيه تشيكه اخيره قبل عمليه السحق اللي هي الفينش بصنفره 100 و 180 او 100 او 220 من اللي هي السنافر اللي هي النوايا عمدان، يعني نريح بس ايه تريحه كرهون في اي حاجه المكنه ما جابتهاش او حاجه عايز انت تاكد على حاجه بايدك كلام من ده. وبرضك بتصنفر بيها بنفس الطريقه، بتجيب من فوق لتحت ومن يمين للشمال وسمبوكسات علشان خاطر توصل لقطعه مظبوطه متساويه مع بقيه الجنب. تمام، احنا مع بقيه الباب يعني احنا عايزين القطعه دي يكون اكن مفيش مرمى معموله، المعجون اللي محطوط هو ده المعجون اللي هي محتاجاه، ولا هو اكتر ولا هو اقل. فنظبط كده هون ونسيس الموضوع بفضل الله. احنا شغالين بالصنفرة اللي هي المكنة التسعة، شغالين بالمكنة التسعة لغاية مرحلة الصنفرة 220. الصنفرة 320 بمكنة خمسة، وممكن تشتغل بالخمسة في كل حاجة على فكرة والتسعة، لكن الأفضل يعني إيه، يفضل إن التسعة ما ينزلش على يعني المرحلة اللي قبل الفيلر تكون بالخمسة يعني، وكل خير إن شاء الله. تنجز التسعة، بتنجز وبتخلص بصراحة، التسعة بتخلص. طبعا معانا كده الصنفره ال 220 بنصنفر بالصنفره ال 220. ماشي، مكان الصنفره ال 180 بنشيل او ال 150 بنسحب بقى كله كده هون كده. احنا خلاص جاهزين على يعني هندي بعد ال 220 320 ونبقى جاهزين على مرحله البطانه. بنمسك حرف الدهان زي ما احنا شايفين، احنا كده فاردين حرف الدهان خالص، والمعجون قاعد جوه المكان على الصاج في المكان اللي هو محتاج معجون بس. تمام كده زي ما احنا شايفين كده هون، وحرف الدهان بتاعنا فاردينه بعدين عن المعجون خالص علشان خاطر يبقى الموضوع متساوي تماما. طبعا يعني هنا حطينا الوسيط
هنا دون الوسيط وصنفره 320 زي ما احنا شايفين كده اهو، بنطفي وبنوسع في الساحه علشان خاطر ننزل بعمليه البطانه. طبعا هيكون في حرف المعجون كده قاعد على الصاج صح تمام مظبوط 100%، وفي فقد في طبقه الدهان موجوده. الفقد دون انت لو مشيت لك او حاجه هتمرق هتلاقي في فقد فعلا، ولكن الفقد في طبقات دهان، طبقات ورنيش وبرايمر وكلام من ده، دون هنعوضه بالفيلر. مش معقول طبعا هنعوضه بالمعجون. فاحنا بنفرد الكلام ده كله كويس ونبدا ان احنا ننزل على الفيلر. ان شاء الله هنتكلم عن الموضوع البطانات ده هنعمل له حلقه لوحده، ولكن مبدئيا نكون عارفين الاساسيات يعني. وهنا نفضنا كويس قوي، مرحله التنفيذ تمت كويس قوي تمام، بحيث ان اي خرم في المعجون احنا مش شايفينه جوه منه بودره نقدر اللي احنا نطلعها. المعجون يطلع من البودره، تطلع من المعجون تماما زي ما احنا شايفين مارقين الموضوع الحمد لله بفضل الله تمام. بعد ما نفضنا طبعا بنطهر كويس قوي بمنديل ومطهر زي ما احنا شايفين. هنا احنا طبعا بنبطل فيلر. معانا المسدس بتاعنا مسدس فيلر فونيا 1.7 او 1.8. بتدي انت طبعا وش فيلر او وشين فيلر. عايز تدي التالت مفيش مشاكل. لكن نصيحه برضك كده ان شاء الله هنتكلم فيها برضك، يبقى فكرونا يا جدعان في التعليقات الحاجات دي نعمل لها فيديوهات. لما تيجي تبطن فيلر يعني هات مساحه اوسع بعد كده، ضيق على الفيلر. يعني انا معايا حته معجون مثلا 15 سم تمام، ابطن اول حاجه مساحه 20 سم، بعد كده ال 15 مش هبطل 15، بعد كده ال 20 ضيق. في مرحله ان شاء الله هنتكلم فيها، بس ايه يا ريت تفكرونا علشان خاطر نبدا اللي احنا نشتغل على الحاجات دي، الحاجات دي مهمه، فنتكلم فيها بامر الله مع بعضينا. واللي عنده افكار او اي حاجه في التعليقات يا ريت الله يكرمكم. وما تنساش الله يكرمك احنا كده الحمد لله بطلنا، وزي ما احنا شايفين المرء الحمد لله ما فيش رعشه ما فيش اي حاجه، وظابطين الكلام تمام زي ما احنا شفنا المعجون قاعد على المكان بالظبط. بفضل الله تم كده الموضوع. ان شاء الله هنشوف دلوقتي نبذه مختصره على دي مرحله الفيلر واللي تم فيها، وهتلاقي ان شاء الله الرابط بتاعها هو مرحله الرش في التعليقات تحت. يا ريت الله يبارك لك ما تنسناش في الدعاء، وتدعي لكل واحد شارك في العمل ده، وتدعي لكل مريض ولكل واحد ميت، وتدعي لامواتك وامواتنا وجميع اموات المسلمين. الله يبارك لك. في ناس من المشاركه بتسالكم في الدعاء لكل مريض، الله يكرمكم. قناتك، وبفضل الله تم الموضوع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.